على الشكل التالي. اولا، كيفاش نحمي الروتور ديالي من الاختراق؟ هذه الاولى. ثانيا، كيفاش نحمي الروتور ديالي ان ما يدخلو حتى شي واحد غير انا اللي نقدر نتحكم فيه؟ ثاني حاجه، كيفاش نقدر نخرج منه جوج ويفيات؟ ثالث، رابع سؤال وهو كيفاش نخرج جوج ويفيات؟ رابع سؤال وهو كيفاش نسرع الويفي ديالو، نخليه شوية سريع. اليوم غادي نتطرق لهاد اربعة الحوايج وغادي نجاوب على اربعة الاسئله. ففعوض باش ندير كل حلقة على سؤال، فغادي نجمع اربعة الاسئلة ونجاوب عليها في ضربه واحده. فمثلا انا لا لاحظتو هنا، فراني داير 192.168.7.1. هو في الاصل كيجيب 192.168.1.1، وفي la loi ديالو، يعني باش كيجي من الشركه، كتدخل admin admin. انا هنا راني مبدل ال mot de passe. علاش؟ باش نتحكم فيه انا غير بوحدي. فهذه هي النقطة اللي غادي نستغلوها في الاول. ف كتدخل ب 192 انت كشخص عادي، يعني اللي الروتور يلاه خديتيه، فكتدخل ب 192 168.1.1، وهادشي غادي نخليه في ال description. كتجي لهنا كدير admin الفوق في le nom d'utilisateur username، وفي ال password كتكتب admin. فغادي ندخلو من بعد هذا عاد غادي نبدلو له. فكيدخل على هاد الصفحه، فهمني؟ فهنا راك configuré تيه في الاول بداك quick start. ف quick start كتجي في الاول هكا، كدير ال run wizard فاحنا هذيك المرحلة تجاوزناها، و déjà راه شرحتها في فيديوهات قبل، يعني حتى اللي ما شافش، حتى اللي ما عرفش، فيرجع للفيديوهات اللي قبل. واخا، دابا هنا كيفاش غادي نبدل باش ندخلو غير انا بوحدي؟ فكتجي LAN، كتجي ال interface setup، ها هي كتجي LAN. فهنا لا لاحظتو غادي غتلقى بحال هذا الشكل، واحد واحد. غتلقى هنا IP address، غتلقى 192.168.1.1، وغتلقى هنا 255 200، هذه ال subnet mask. المهم حنا ما نشوفوش في هذه، حنا غادي هذه اللي كتهمنا، هذه لا لاحظتوا هي اللي كتهمنا. فهنا غادي تجي غادي دير automatiquement، غادي تجي غادي دير 7 ولا دير 5 ولا دير 3 ولا دير 2. انا مثلا كنتفائل بالرقم 7، غدير رقم 7 ما بين 168 وما بين 1، وحاول النقطة تكون على اليمين ديال 7 وعلى اليسار ديال 7، وكتهبط وكدير ال save. نوريها لكم ال save. غتهبط غادي دير ال save، ها هي. فملي كدير داك اللعبة غتجي لهنا وغادي دير save، ها هي ال save، ودير save وغادي تنتظر واحد شويه، غادي ت redémarrer ال routeur ديالك باش غادي يدخل، باش غادي يولي يدخل على هاد، باش حتى الا جا شي واحد اللي ما كيعرفكش او شي واحد بغى يخربق في الروتور ديالك، عطيتيه مثلا ال mot de passe ديال، درتي فيه plaisir، عطيتيه ال mot de passe ديال ال code ال wifi، وبغى يخربق لك، يدخل بداك القضية ديال 192.168.1.1، راه غادي يدخل يخربق لك الروتور، يدير ما بغى، يقدر يبدل ال mot de passe، يقدر يدير اي حاجه. فمن الاحسن انك تبدل هاد الصيغة ديال الدخول. فصافي، منين كدير هذاك كي redémarrer ال routeur، كتولي داك الساعة كدير 108، وطفي الروتور عاود تشعلو باش ما توقعش في المشكل. صافي، كدير 192 168.1.7.1 وكتدخل. دابا غادي نبدلو ال mot de passe ديال ال admin. فهي كتجي par défaut كتجي admin admin. كتجي ال maintenance، ها هي، انا لاحظتوها هنا. كتجي كيقول لك ها admin، ها هي admin. هنا ال mot de passe القديم، كيقول لك صافي راك déjà دخلتي، راه ال mot de passe القديم. هنا كيقول لك new password، يعني الكود الجديد. مثلا انا غادي ندير مثلا غادي ندير test test 01 مثال، وغادي ن confirmer ها لتحت، كندير test 01 وكدير ال save. فهنا غادي تصبر شي شويه، هو كيقول لك enregistrer، afficher. ها هي راه test راني دايرها. غير هي فاش دير الاخر حاول ديرو ب majuscule لا minuscule باش ما تلفش. كدير enregistrer، فهنا غادي تدخل، هي غادي تدخل. راه انا déjà راني داير test، فهمتي؟ مثلا غادي نبدل، غادي نجي غادي ندير مثلا ندير كمال، غادي ندير كمال باش ن confirmer، باش نوريكم كيفاش فهذه حماية للروتور باش ما صافي، هو راه الا شفتوه راه دار لي mettre à jour. صافي، هنا كيعطيك كيقول لك دير لي ال password الجديد، غنديرو كمال. خلاص، ال username راه كتبقى admin. كدير login وهو دخلك. الا لاحظتوا راه دخل. هذه المرحلة الاولى. واخا، كيفاش نحمي الويفي ديالي؟ فكتدخل لهاد اللعبه، كتجي l'interface setup وكتجي ال wireless، ها هي wireless. كيفاش غادي نحمي الويفي ديالي وكيفاش نخرج الويفي الثاني؟ ها wireless، كنبرك عليها، كيبان لك هاد الطابلو هذا. كتهبط لتحت، كتلقى SSID، كتسميه. مثلا انا غادي نسميه كمال، نديرها كبيره، كمال 2021، هذه السميه. ال mot de passe ها هو، كدير mot de passe اخر. الا لاحظتوا ها هي. من تحت encryption كتلقى AOC AES. هاد AES ما تختارش TKIP، حاول تختار هاد AES. علاش؟ كتكون سرعة في ما بين المستقبل وما بين الروتور. يعني مثلا الا كنتي كتخدم ال portable او ال PC بال wifi، فكتكون واحد السرعة ما بين الروتور ديالك وما بين المستقبل اللي هو تليفون او جهاز اندرويد ولا PC. فهاد ال AES كتكون سريعة بزاف، احسن من TKIP. فكتختار AES وكدير ال mot de passe ديالك، مثلا داير انا 2007 2009، وكتجي لهاد use WPS، ها هي use WPS. ما كديرلهاش yes، كدير لها no، باش حتى اللي جاي يضرب الويفي ديالك يلقى ال WPS مسدوده. كتهبط لتحت وكدير save. كتهبط لتحت منين درتي هاد المعلومات هادي، كتهبط لتحت وكدير save. ها هي، هو هادي. انا راه بدلت الكود وبدلت السميه. دابا غادي ننتقلوا كيفاش ندير الويفي الثاني. فكتبقى في هاد l'interface setup، كتحسب انترنت واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، كتجي ال guest network. فهاد guest network غادي تلقاها disable، تلقى disable. فنوريكم كيفاش كتكون في الاول باش ما تخربقوش. فالمهم كتكون disable، كدير لها enable، كتبرك على هاد enable وكتسميها هنا. مثلا غادي ندير كمال 5G، كمال 5G. كتجي كتختار WPA، WPA 2 personnel، ها هي، وكتختار AES كما قلت لكم قبيله، وكدير مثلا 2007 2009. ما تحدد حتى شي حاجة اخرى غير هذه. هذه خليها AES. علاش؟ باش غادي تكون داك l'envoyé وال reçu سريع. وكدير save. هذا الويفي الثاني. دابا هنا الا مشينا للهاتف غادي نلقى عندي جوج د الويفيات، غادي نلقى اللورد كمال اللي درت وغادي نلقى اللورد كمال 5G. الا جينا للهاتف وهذا غادي نهبط، غادي نبرك على هادي، فهي غادي تطلع لي. لاحظتوها، راه كمال 2021 اللي درت الاولى، وراه كمال guest هذيك اللي درت الثانية راه. فكتدخل كدير 2007 2009 غنتكونيكت. فهاد المراحل هادي كاملة اللي شرحتها في ال PC فتقدر ديرها بال portable. صافي راه connecté، لاحظتي راه connecté وكيكون سريع، فالسرعه كتكون. واخا، نزيد ننتقل للسؤال الثالث. غنسرع الويفي ديالي. فالويفي ديالي غادي نسرع. اول حاجة خصك هذا ال logiciel هذا، فراه كاين في هذا، راه كاين في ديال ال PC وكاين ديال ال portable، سميتو DNS Bench. DNS Bench كتطلقو، غنوريكم علاش. فإلا كنتي حافظ بعض الارقام او بعض العناوين ديال ال DNS فمزيان، ما كنتيش حافظ هذا كيساعدك. فكتجي لهاد name server، غتصبر عليه شي شويه، كيقول لك please wait a few moments باش يدخل الاخر، فتخليه يدخل وانا نوريكم كيفاش تختار، كيفاش تهز ال DNS اللي غادي يكون سريع. كدير run، هي هنا كدير run. هذا غادي نخليه لكم في ال description، نخلي لكم ديال ال portable ونخلي لكم ديال ال PC. فلا لاحظتوا راه بدا الحسابات هنا. فهنا هو غادي يعاونك. هنا راه ال serveur اللي مزيان، ال DNS اللي مزيان، غادي يحط عليه علامه، غادي يحط عليه croix، غادي يحط عليه واحد ال croix باش تدخل. واخا، فإلا لاحظتوا هنا مثلا بحال هذا راه مزيان. فإلا لاحظتوا هاد 156 ها هو راه حط عليه حالة، مازال كنقول حلامه، راه حط عليه علامه، حط عليه علامه. فبحال هذا راه مزيان وراه كينتقل. المهم اللي لقيتي فيه الخضوريه زايدة بحال هذا الشكل هذا، فانا كنحاول ما امكن نبسط هذه المعلومات، ما كنبغيش نمشي باللغه ديال المصطلحات الفرنسية ولا المصطلحات الانجليزيه. زعما راني مجهد في الانجليزيه، وخوكم راه سطل. المهم كتمشي بهاد، كتشوف الخضوريه فين زايده. مثلا بحال هذا 156 154.70.1، كنهزو نوقف عليه وغادي ندير له copie. ها هي copie، copie، ها هي copy name server. هادي كندير له copie وغادي نمشي للاخر ديالي. فها فين غادي تجي؟ غادي تجي l'interface setup. ديما غادي نبقى غير في l'interface setup. كنجي LAN، فكنهبط لتحت. الا لاحظتوا غادي نهبط لتحت. المهم انا غادي نحاول نقرب الكاميرا. راه غادي تلقى use user discovered DNS server only. هي في الاول غادي تلقاها auto. حنا ما بغيناش auto، حنا بغينا نتحكموا عليها يدويا. غنجي غندير use user discover DNS server only، كندير هكا وكنحط هذاك اللي بغيت، كندير له coller. غنمشي لل logiciel ديالي وغادي نشوف شكون الثاني اللي مجهد. فمثلا لاحظتوا هنا كاين 1001، هاد zéro، هاد 1001 غندير له حتى هو copy name IPTV. هو اللي غادي نديرو في الاول، ما غاديش نديرو في الثاني. غادي نجي وغادي نديرو في الثاني، ماشي مشكل، ندير له coller. مازال راني محتفظ. فراه هو اختار 156 154 70 25، غنخليها. المهم عقلوا على هاد. بالنسبة لهذا فكيجيب لي DNS اللي موثوق منه، يعني ماشي شي حاجة اللي كيجيب شي حاجة اللي مثلا بحال 111111001، فهذاك ما كيخليكش تدخل المواقع الاباحية automatiquement. الا بغيتي تحمي العائلة ديالك والدراري الصغار، ف automatiquement كيخليكش تدخل المواقع الاباحيه. صافي، هو راه ساهله. صافي، وكنختار داك مثلا هادو اللي عليهم علامات حمر، راه مزيانين، راه DNS زوين. صافي، كنمشي وكندير save. راه ال save، كندير save، انا غتولي عندي ال connexion مخيره. انا غنمشي غنطلق ال connexion، غادي تشوفوا غادي تولي. ف عندي test speed، فانتم غادي تشوفوا راه واخا كن télécharger واحد في القناة ديالها، كن télécharger واحد الفيديو. فمع ذلك غادي ندير test وغادي تشوفوا السرعة ديال الروتور كي داير. فاللي بغى ي tester في télécharger هاد التطبيق، انا غادي نخليه لكم في ال description، هو speed test. فبيه باش ك tester. ففين مشيت انا؟ speed test، فين راك صاحبي؟ ها هو speed test، كنبرك عليه وغنوريكم كيفاش تعرفوا واش ال défaut من عندكم ولا ال défaut من عند ال serveur الموزع. فغتصبر عليه واحد شويه، نكحزو. فهنا كيعطيك هاد الشكل هذا، كدير go. فهنا شوفوا معايا مزيان، لاحظوا معايا واحد، غتمشي لل ping، شوف ال ping كي داير عندك. الا كان ال ping فايت 60 70 100، فعرف بان ال défaut راه عند الوكالة اللي موزعة لك، يعني راه في ال serveur ملي قابط انت ال connexion. كان ال ping هابط من 40 لتحت، مثلا من 50 لتحت، داير 32 مثلا، بحال انا عندي هنا 32، عرف القضية راها مزيانه. مثلا بحال انا هنا عطاني 10 download، اخر عطاني 10. هذا سالينا. اين نقطة بقات؟ شنو اللي بقى الخوت؟ شي واحد يفكرني الدراري. صافي، قلنا كدير ال save. كنظن يمكن هادشي اللي كاين. صافي، هادشي اللي كاين الخوت. يعني شرحنا كيفاش تبدل l'adresse باش كتدخل للروتور، شرحنا كيفاش تحمي الويفي ديالك وتسد هاد اللعبة ديال ال WPS، وكيفاش تخرج جوج ويفيات، الويفي الاول وكتخرج هاد guest network. شرحنا كيفاش تغير قيم ال DNS باش يكون الروتور ديالك سريع، وشرحنا كيفاش انك تجي ال maintenance. وتبدل ال mot de passe للدخول للروتر. كنظن وفينا هادشي اللي كنظن. شكرا شكرا بزاف الناس اللي كيدخلوا للقناة وكيساندونا وكيعاونونا. وشي خوت كانوا طرحوا عليا شي سؤال، قال لك علاش ما كتطلبش داك اللعبة ديال داك اللعيبيتيكا ديال subscribe وداك التخربيق ديال الدخل وهذا. انا ما كنطلب حتى شي واحد. اللي بغى يدخل مرحبا به، اللي بغى يدير like يديرو، اللي بغى يدير dislike يديرو. خذوا راحتكم، القناة ديالكم، ديروا اللي عجبكم فيها، والله العظيم. هذا ما كان الخوت، وسمحوا لنا الا طولنا عليكم، وتبارك الله عليكم. يلا تبارك الله عليكم.